بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله على نفسي وديني، بسم الله على كل شيء أعطاني ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء، بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت، الله الله ربي، الله ربي لا أشرك به أحدا. أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطي أحد، لا يعطي أحد غيرك عز جارك وجل ثناؤك، وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في عيادك من شر كل سلطان ومن الشيطان الرجيم. اللهم إني أحترس بك من شر جميع كل ذي شر خلقته، كل ذي شر خلقته، وأحترز بك منهم وأقدم بين يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومن خلفي مثل ذلك وعن يميني مثل ذلك وعن يساري مثل ذلك ومن فوقي مثل ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله على نفسي وديني، بسم الله على كل شيء أعطاني ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء، بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت، الله الله ربي، الله ربي لا أشرك به أحدا. أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطي أحد، لا يعطي أحد غيرك عز جارك وجل ثناؤك، وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في عيادك من شر كل سلطان ومن الشيطان الرجيم. اللهم إني أحترس بك من شر جميع كل ذي شر خلقته،
كل ذي شر خلقته وأحترز بك منهم وأقدم بين يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومن خلفي مثل ذلك وعن يميني مثل ذلك وعن يساري مثل ذلك ومن فوقي مثل ذلك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله على نفسي وديني. بسم الله على كل شيء أعطاني ربي. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء. بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت. الله الله ربي الله ربي لا أشرك به أحدا. أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطيه أحد لا يعطيه أحد غيرك عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في عيادك من شر كل سلطان ومن الشيطان الرجيم. اللهم إني أحترس بك من شر جميع كل ذي شر خلقته كل ذي شر خلقته وأحترز بك منهم وأقدم بين يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومن خلفي مثل ذلك وعن يميني مثل ذلك وعن يساري مثل ذلك ومن فوقي مثل ذلك. الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله على نفسي وديني. بسم الله على كل شيء أعطاني ربي. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء. بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت. الله الله ربي الله ربي لا أشرك به أحدا. أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطيه أحد لا يعطيه أحد غيرك عز جارك وجل ثناؤك
وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في عيادك من شر كل سلطان ومن الشيطان الرجيم. اللهم إني أحترس بك من شر جميع كل ذي شر خلقته، وأحترز بك منهم وأقدم بين يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومن خلفي مثل ذلك وعن يميني مثل ذلك وعن يساري مثل ذلك ومن فوقي مثل ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله على نفسي وديني. بسم الله على كل شيء أعطاني ربي. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء. بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت. الله ربي لا أشرك به أحدا. أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطيه أحد غيرك عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في عيادك من شر كل سلطان ومن الشيطان الرجيم. اللهم إني أحترس بك من شر جميع كل ذي شر خلقته، وأحترز بك منهم وأقدم بين يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومن خلفي مثل ذلك وعن يميني مثل ذلك وعن يساري مثل ذلك ومن فوقي مثل ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله على نفسي وديني. بسم الله على كل شيء أعطاني ربي. بسم الله خير الأسماء.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء. بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت، الله ربي لا أشرك به أحدا. أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطي أحد غيرك، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في عيادك من شر كل سلطان ومن الشيطان الرجيم. اللهم إني أحترس بك من شر جميع كل ذي شر خلقته وأحترز بك منهم وأقدم بين يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومن خلفي مثل ذلك وعن يميني مثل ذلك وعن يساري مثل ذلك ومن فوقي مثل ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله على نفسي وديني. بسم الله على كل شيء أعطاني ربي. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء. بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت، الله ربي لا أشرك به أحدا. أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطي أحد غيرك، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في عيادك من شر كل سلطان ومن الشيطان الرجيم. اللهم إني أحترس بك من شر جميع كل ذي شر خلقته وأحترز بك منهم وأقدم بين يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ومن خلفي مثل ذلك وعن يميني مثل ذلك وعن يساري مثل ذلك ومن فوقي مثل ذلك